السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم فيديو جديده واللي هي مشترياتي الاخيره من اكسيون. يعني شريت حوايج خفاف، بغيت نشاركهم معكم. تبعوا معايا لا فيديو ان شاء الله تعجبكم. وراهو عندي تيكيت كاس، ان شاء الله نحاول نقول لكم لي بخي كامل. نبداو باول حاجه، نبداو بالحوايج تاع الميناج وتاع لا كويزين. شريت هادو لي غون. ديما نوصيكم ونقول لكم حافظوا على يديكم وما تغسلوش بيديكم، ديما غسلوا بلي غون. والميناج ثاني هادو جبتهم ب 47 سنتيم، ما همش غاليين خلاص. يعني صح يتقطعوا في ساعه وما همش سوليد، مي معليش. وهادو لي لانجات اللي ما نستغناش عليهم خلاص، هادو يديروا 99 سنتيم، زادوا فيهم بكري كانوا ب 60 سنتيم، وهادو يديروا 72 سنتيم. حاشاكم دي ساك بوبيل يديروا ثاني 78 سنتيم. وهنايا عندي لو بابي كويسون تاع اكسيون، هايل بزاف ما نستغناش عليه. هذا قداش يدير 82 سنتيم. وهذا جبت هذا باش نجربه، شفتو في قناه دعاء، قالت باللي مليح وسيته يعني للفوغ، هايل بزاف عجبني. ولو بري تاعو درك نقول لكم 1.59€. جبت هذا لو تيشيرت، هذا يدير 3.29، يعني اوم ولا فام. وشوفوا لا طاي، اذا راح تجيبوه لا فام نقصوا في لا طاي باسكو يجي عريض شويه. هذو اللي يحكموا سخانه، يعني بارابور لو بري تاعو مليح. وجبت هذه لا سيميل، شوفوا كيفاه دايره. نتوما اللي تقصوها على حساب لا بوينتور تاعكم. شوفوا ميموار فورم، هذه راح تعاونكم بزاف، سورتو الناس اللي ضروهم رجليهم بزاف ولا اللي خدمتهم يوقفوا بزاف في الخدمه تاعهم، ما من النساء اللي راهم يخدموا في ديارهم. هذه لا سيمين راح تعاونهم بزاف وماهيش غاليه خلاص، دير 85 سنتيم. جبت بروس ليا، لو بري تاعها 1.39€. بارابور لو بري تبان مليحه. وجبت ثاني ان ليفر ديسني لبنتي، تموت على لا غين دي ناج. هنايا داروا لي بيرسوناج تاع لا غين دي ناج ويحكيو عليهم. يخي على بالكم لي ليفر تاع ديسني هذو غاليين بزاف بزاف بزاف. قدش جبتو هذا؟ جبتو ب 79 سنتيم، 79 سنتيم. شوفوا كاين بزاف الانواع، كاين بزاف انواع. انا خيرت هذه لا غين دي ناج باسكو تشتيها بزاف. وزادو جابوا بزاف دي ليفر هكا صغار، كانوا اللي يديروا حتى 60 سنتيم تبالي، هايلين بزاف وهكا تفرحوا ولادكم. جبت ثاني دي شوسيت لبنتي، يديروا 1.38€ كيما راكم تشوفوا، ملاح. والبخي تاعهم ثاني معقول. وراني نعدتهم في الجوله اللي درتها، اكيد راح نحط لكم الرابط في صندوق الوصف تاع جوله في اكسيون. وهذاك النهار شريت منهم، جابوا هذو لي شوسيت ملاح بزاف، فيهم دو كيما راكم تشوفوا. وجبت هذا لو كادر سامبل وما فيه والو، يعني نحط فيه لا فوتو تاع بنتي. ملاح لي كادر تاع اكسيون ملاح وشيك ثاني. هذا جبته ب 99 سنتيم. وهذا ثاني البوم فوتو، راني مازلت ما فتحتوش. هذا لو بري تاعو 2.25€، 2.25€. دارت بنتي دي فوتو في ليكول، قلت مالا ندير لها البوم ونلم لها لي فوتو تاعها كامل. كاين وين تكتبوا، كاين وين تحطوا لي فوتو. هنايا فوالا كما راكم تشوفوا.
فوالا هنا نحطوا لي فوطو سي بيان. وفيه بزاف لي باج يعني بارابور لو بري تاعو هايل بزاف. شوفوا كيفاه يجي. وشوفوا ثاني واش شريت، يعني شدتهم ما قدرتش نقاوم. هادو فيهم دي بياس كيما راكم تشوفوا، ان شاء الله يكونوا واضحين. فوالا دونك نفتح قدامكم. شوفوا يا البنات كاين دو بلاندر، هايلين بزاف. انا ديجا شريت من عند اكسيون ولا كاليتي تاعهم معقوله، يعني بارابور لو بري حاجه مليحه. وراهم كتبوا لكم في كل بغوصل واش تستعمل. هذه بور لا بودر. شوفوا ماهيش حرشه خلاص ورطبه وهايله بزاف بزاف. يعني اللي ما عندهاش الامكانيات باه تشري من نوسيبي سيفورا المهم غاليين بزاف ما يستاهلوش. تشري ب 20 اورو ولا 25 اورو يعطيوك كاتا ما تستاهلش. كي لقيتهم في اكسيون قلت نجيبهم والله هايلين بزاف بزاف. و لو بري تاعهم قريب ننسى يدير تقريبا 6 اورو، يعني قل من 6 اورو، 95. هذه تاع البرونزر شوفوا كيفاه تجي. شوفوا كيفاه يجي الشكل تاعها، يعني هذه ديروا بها الكونتورين. لا وهذه تاع الفون دو تان. هايلين البنات وشيك لا كولور تاعهم ثاني هايله بزاف. هادو الفاغا بوبيير. هذا اي بلاند. شوفوا هذه ثاني لابغوس صغيره للمناطق يعني الصغيره. انا مانيش سبيسياليست في المكياج دونك ما نعرفش استعمالاتهم كامل. وهذه لابغوس تاع الحواجب ولا لي سورسيل. وهذه الاخرى تاع لاينر. فوالا شوفوا كيفاه تجي. نجربهم ونرد لكم الاخبار ان شاء الله. كما قلت لكم لو بري تاعها بدا قل من 6 اورو وفيها 10 بياس هايله بزاف. ولا كاليتي تاعها ولا غير مليحه. اكيد ما تلحقش لا كاليتي تاع لي مارك الكبار، بصح لا كاليتي تاعها مليحه. يا اخي شاركت معكم في فيديو اخرى شريت وحده من تاتي، الوحده دير تقريبا 3 اورو، ماهيش مليحه خلاص ما عجبتنيش وحرشه. بصح هذه شوفوا هايله. ونعت لكم كلش. كاينين الوان اخرين، كاين في الغوز، كاين بزاف الوان. ولي بري تاعهم ثاني شاركت معكم في لا فيديو تاع الجوله في اكسيون. دائما نحط لكم الرابط في صندوق الوصف وروحوا شوفوهم بالك يعجبوكم. وزدت جبت هذا بارفان بور لو كور، ريحته تهبل. تعرفوا يعني لي بارفان ديما اذواق، بصح انا شميت لو بارفان هذا عجبني بزاف بزاف. كاين بزاف الوان، راني شاركت معكم كلش في الجوله ميم لي بري. هادو لي بارفان بور لو كور راني درتهم في نهايه الفيديو، روحوا شوفوا لا فيديو ممكن يعجبوكم. كاين اللي ما فيهمش لي بايات
ولي بارفان تاعهم اكزوتيك هكا داروهم وحدهم. وهذو فيهم لي بايات، انا ما نحبش لي بايات وزاد خشان هذو لي بايات تاعهم، بصح ريحته تهبل، والله ريحته تهبل عن بالك وتقعد تقعد في الجسم مده طويله. انا شريت عندي العام اللي فات شريت هذا، هاو قعد لي عام باسكو ما نستعملوش ديما، وريحته تهبل، ريحته هكا فريش وكلش، بصح هذا ريحته شويه قويه وتبان ريحه تاع المناسبات. والله الرائحه رائعه جدا. يعني اللي رايحه العرس ولا حاجه دير هذا. لو بري تاعو نسيت ما قلت لكمش 1.95€، فيه 200 مليلتر، وفيه لي بايات هايل بزاف بزاف. واخر حاجه شريت هذو لي بانيي، يعني شريت زوج، خساره ما لقيتش في البلون، كنت حبتهم في البلون مي معليش جبت الكغي هذا، ما لقيت دي كولور اخرين ما عجبونيش. هذو يعني منظمات نستعملهم في الكوزينه، واحد يدير ب75 سنتيم، مش غاليين خلاص، قل من 1€. انا جبت زوج. اذا هادو هما المشتريات تاعي اللي جبتهم من اكسيون. بكل صراحه كنت معوله نروح نشري البوم فوتو لبنتي بوغ لي فوتو تاع بنتي، بصح مستحيل ندخلوا الاكسيون ونخرجوا يدينا فارغين، ما على باليش علاه، يعني لو كان نروح كل يوم راح نخسر دراهمي كامل، على بها مانيش نروح بزاف. وثاني رحت باش على جالكم باش ندير لكم جوله في اكسيون، عن بالي كامل تشتيو الجولات تاع اكسيون باش تشوفوا واش كاين من داركم، اذا عجبتكم حاجه تروحوا تشريوها. المهم ما تنساوش تعاونوني بالبارطاج تاع لا فيديو، ما تنساوش تعاونوني باللايكات وبلي كومونتير والاشتراك في القناه بالنسبه اللي مازالوا ما اشتركوش. وانا نخليكم ونتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله. سلام.